السيكوتيك، روح نوري لك صاحبي الحبس تاع السالفادور، المكاش كاع كيما كيفاه في العالم. هذا ال président تاع السالفادور. كاين زوج تاع عصابات السالفادور، كاين ال MS 13 وكاين ال MS 18. هادو زوج تاع عصابات داروا الكحله في السالفادور الاعوام اعوام اعوام. هذا شي يدير؟ قال انا غادي نصفيهم واحد بواحد، ولا يدي فيهم من الديار، من الغيران، من التقابي، من الجبال، بداو كاع بلايص. قال سموني نقيكم. 25 الف بنادم مداه. لا بغى نتايا غير كنت فايت من تما واشم MS 13 ولا واشم كاش حاجه، سموك تدخل معاهم. وهذا الحاجة ما غاديش تخرج منه غير نسى. تلبس حاجه، ما تلبس، كل يوم تتفتش، ما عندكش ماكله، ما عندكش تلفزيون، تاكل خطره في النهار، يخرجوا كل يوم يفتشوك، يديروك صوالح كاع ما كانش، يبدلوك. واش داروا هادو MS 13 و MS 18؟ toujours مدابزين، بصح شي داروهم في رحبه، c'est-à-dire تا الا تعايش معاه وما عايشين في واحد البلاصه، jamais لا غادي يخرجوا منها و jamais لا غادي يكون كي à part لا صدموا وحروهم من تما. بصح قال لهم هذاك الاخر باللي كاتل، باللي ماشي كاتل، باللي خاون، باللي ماشي خاون، عندكم peine كاع وحده، انتم كاع ما يعطوا لهم pandilleros، هادو كاع يروحوا فيها الى مدى الحياه. واخويا عمر راسك، شوف كي دايرة الدعوه. السلام عليكم.